الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم لنا وقفة مع بحر آخر من بحور دائرة المختلف. بعد أن وقفنا على البحر الطويل، اليوم وقفتنا على البحر البسيط. لهذا البحر رمز في الدائرة العروضية هو مستفعل فاعل مستفعل فاعل. هذا في الصدر، وفي العجز مستفعل فاعل مستفعل فاعل. هذا في العجز، أي أنه يتشكل من تفعيلتين مختلفتين هما فاعل زائد مستفعل. كما لاحظنا في البحر الطويل تشكل لدينا من تفعيلتين مختلفتين هما فعول زائد مفاعيل. يستعمل هذا البحر تاما ويستعمل مجزوءا. وفي الجزء تسقط كما قلنا تفعيلة العروض الأصلية وتفعيلة الضرب لتحل محلهما التفعيلة التالية، فيكون في الجزء مستفعل فاعل مستفعل. هذا في الصدر، وفي العجز مستفعل فاعل مستفعل. تكون تفعيلة مستفعل في صدر البيت، يعني في نهاية الصدر، هي تفعيلة العروض، وتفعيلة مستفعل ثانية هي تفعيلة الضرب. ضابط هذا البحر، قلنا لكل بحر ضابط. إن البسيط لديه يبسط الأمل، أو إن البسيط لديه يبسط الأمل. مستفعل فاعل مستفعل فاعل. سبب تسميته بالبحر البسيط: سمي البسيط بسيطا لانبساط أسبابه في بداية تفعيلة مستفعل. علمنا أن مستفعل تتشكل من سبب خفيف زائد سبب خفيف زائد وتد مجموع. فلأننا ابتدأنا بمستفعل، المستفعل في بدايتها سببان خفيفان، لذلك قيل أنه سمي بالبسيط لانبساط أسبابه في بداية تفعيلة مستفعل. وقيل لانبساط الحركات الثلاثة للعروض والضرب إذا حدث لهما خبن. في العروض والضرب حينما يأتي تاما تكون تفعيلة فاعل مخبونة، يحذف الثاني الساكن فتكون فاعل، يعني ثلاث متحركات فساكن. لهذا البحر استعمالات متعددة، فهو يأتي تاما كما ذكرنا في المرة الأولى، وقد تأتي في أحيان يعني نادرة جدا أن تفعيلة العروض والضرب التي هي في الأصل فاعل أن تأتي صحيحة. في أكثر الأحوال تأتي مخبونة، كما في هذا البيت: لا تحقرن صغيرا في مخاصمة إن البعوضة تدمي مقلة الأسد. كما اعتدنا أن نلتزم بأساسيات الكتابة العروضية حينما نحول المكتوب أمامنا إلى مقروء، والذي يصل إلى أسماعنا نكتبه كما هو، حيث نلاحظ أن هناك أصواتا لم تكن موجودة توجد خلال عملية القراءة، وهناك أصوات نجدها مرسومة أمامنا لكننا لسنا بحاجة إليها حينما نكتب أو نحول البيت من مقروء إلى مكتوب عروضيا. لا تحقرن صغيرا في مخاصمة إن البعوضة تدمي مقلة الأسد. لاحظ: لا تحقرن، النون في تحقرن مضاعفة تفك إلى حرفين، أحدهما ساكن والآخر متحرك. صغيرا، التنوين الفتح يحول إلى نون ساكنة. في مخاصمة أيضا تاء المربوطة المنونة بتنوين الكسر أيضا يتحول تنوين الكسر إلى نون ساكنة. لاحظ:
الألف التي قبل اللام في البعوضة هذه همزة وصل، الهمزة همزة وصل، وإن مضعفة، والباقي كما هو تدمي مقلة. لاحظ أيضا الهمزة همزة وصل في الآسادي، والكسرة الموجودة تحت الدال تشبع وتحول إلى ياء ساكنة. هذا ما كنا قد يعني تعلمناه في الكتابة العروضية. ثم نأتي بعد ذلك لنضع تحت المتحرك متحرك وتحت الساكن ساكن. فلو تابعنا هذه الأصوات بحركاتها وسكناتها لوجدناها شكلت لنا هذه التفعيلات الموجودة في أسفل الكتابة العروضية. وقلنا إن البحر البسيط رمزه في الدائرة العروضية مستفعل فاعل مستفعل فاعل، هذا في الصدر. وفي العجز أيضا مستفعل فاعل مستفعل فاعل. الآن نجد أن مستفعل هنا صحيحة وهنا صحيحة وهنا صحيحة وهنا صحيحة. بقيت تفعيلة فاعل التي هي عبارة عن سبب خفيف زائد وتد مجموع. هنا السبب تفعيلة فاعل تعرضت لزحاف يسمى الخبن، وهو حذف الثاني الساكن. نلاحظ هنا هي بالأصل فاعل أصبحت فاعل، وهنا أصبحت فاعل، وهنا أصبحت فاعل، وهنا أصبحت فاعل. هذا يسمى الخبن، والخبن حذف الثاني الساكن. هذه التفعيلة سليمة وهذه التفعيلة سليمة وهذه التفعيلة سليمة وهذه التفعيلة سليمة. فأصبح هذا البيت يعني من خلال القراءة العروضية والكتابة العروضية يعني تشير إلينا هذه الدلائل على أن هذا البيت من البحر البسيط تعرضت فيه تفعيلتا العروض والضرب إلى زحاف يسمى بالخبن، والخبن هو حذف الثاني الساكن. فإذا أردنا أن نقرأ البيت كما كتبناه عروضيا، لاحظ: لا تحقرن صغيرا في مخاصمات، لا تحقرن صغيرا في مخاصمات، إن البعوضة تدمي مقلة الآساد. لاحظ هذه حينما يقرأ قراءة عروضية. لاحظ انظر إلى هذه التنبيهات. التفعيلة المخبونة هي التي لحقها الخبن، والخبن هو حذف الثاني الساكن من التفعيلة، ولا بد أن يكون هذا الحرف المحذوف هو ثاني سبب خفيف، لأن الزحافات هي يتعرض لها ثواني الأسباب، أي الساكن من السبب وليس المتحرك. فعل هي في الأصل فاعل، حذف ثانيها الساكن أي خبنت فأصبحت فاعل. التفعيلة السليمة هي التي تقع في الحشو وتسلم من الزحاف. لاحظنا أن تفعيلة مستفعل التي وقعت في الحشو هي سليمة ولم تتعرض إلى ما يسمى بالزحاف. نأتي إلى الضرب الثاني. الضرب الأول قلنا هو مخبون، العروض مخبونة والضرب مخبون. هنا العروض مخبونة والضرب مقطوع. نحن نقيس تعداد أضرب البيت أو أنواع البسيط مثلا على أساس الضروب. الآن الضرب لدينا الضرب الثاني مقطوع. مثاله هذا البيت: حمال ألوية هباط أودية شهاد أندية للجيش جرار. نسلك ما سلكناه مع البيت السابق. هذه حمال ألوية هباط أودية شهاد أندية للجيش جرار. لاحظ لدينا حمال وهباط والشهاد وجرار، كلها هذه مضاعفة، فيفك التضعيف إلى حرفين. حمال لاحظ ألوية هذه همزة قطع قرأناها،
أيضا أودية شهاد أندية للجيش جرار. أيضا اللام التي قبل اللام التي تلحق بالجيش هي تقرأ لأنه الجيم حرف قمري. حمال ألوية هباط أودية شهاد أندية للجيش جرار. لاحظ هكذا تقرأ يقرأ البيت ويكتب على أساس ما يقرأ: حمال ألوية هباط أودية شهاد أندية للجيش جرار. هذه أيضا مستفعل. حينما نضع الحركات والسكنات تحت هذه الأصوات تنتج لنا هذه الرموز التي أمامكم، لاحظوها بدقة. فهذا يشكل مستفعل، وهذا يشكل فعل، وهذا مستفعل، وهذه فعل، وهذه مستفعل، وهذه فعل، وهذه مستفعل. هنا اختلفت، لاحظ: فعل فعل هي بالأصل فاعل. ماذا حصل لها؟ التغيير لم يكن في السبب، التغيير أصبح في الوتد هنا، أي تعرضت لعلة وليس زحاف. هذه علة. حينما يحذف ساكن الوتد المجموع ويسكن المتحرك، هذه تسمى علة، وهذه العلة تسمى القاطع. إذن هنا العروض مخبونة والضرب مقطوع. لاحظ: التفعيلة المقطوعة هي التفعيلة التي لحقها القطع، والقطع هو حذف ساكن الوتد المجموع وتسكين ما قبله. فعل هي أصل فاعل، حذف ساكن وتدها المجموع وسكن ما قبله فصارت فاعل، وهذا هو القطع. على أساسه تتحول تفعيلة فاعل إلى فعل. هذا النموذج الثاني أو الضرب الثاني. الضرب الثالث تأتي فيه العروض والضرب يأتي كلاهما مقطوع، مثل ما موجود في هذا البيت: بان السعاد فقلب اليوم متبول متيم إثرها لم يفد مكبول. يقرأ أيضا القراءة العروضية: بان السعاد فقلب اليوم متبول متيم إثرها لم يفد مكبول. لاحظ، يعني هذا الكلام الذي تسمعونه حينما أقرأ البيت هو هذه الأصوات التي نحتاجها فقط، وهذه التي يتغير الصوت من حالة إلى أخرى، فنكتبه على هذا الأساس. لاحظ: بانت سعاد فقلب. لاحظ: قلبي واليوم، اللام ساكنة والياء ساكنة، فلا يمكن الوقوف على ساكنين، يحذف الساكن الأول وهو الياء. فقلب اليوم متبول، هاي الواو أو الضمة تحولت إلى واو ساكنة. متيم، أيضا هذا الحرف مضاعف، وتنوين الضم على الميم تحول إلى نون ساكنة، وكذلك الضمة في اللام على مكبول تتحول إلى العفو إلى واو ساكنة. فنضع الحركات والسكنات على هذه الأصوات كما نقرأها: بانت، الباء مفتوحة، الألف ساكنة، النون مفتوحة، التاء ساكنة، السين مفتوحة، العين مفتوحة، الألف ساكنة. وهكذا بالنسبة لبقية الأصوات، أي أن الحركات والسكنات التي وضعناها هنا هي بالأساس موجودة على الأصوات التي تشكل منها البيت الشعري. فتكون لدينا مستفعل فعل مستفعل فعل مستفعل فاعل مستفعل فعل. بالمناسبة في تفعيلات الحشو بالنسبة لمستفعل وفاعل يعني قد تأتي مرة مصابة بالزحاف، أو قد لا تأتي. الزحاف جائز وليس واجب،
يعني حينما تتعرض تفعيلة ما من تفعيلات الحشو إلى الزحاف ليس بالضرورة أن تتعرض له التفعيلة الأخرى، وليس بالضرورة أن يتكرر في نفس البيت في بيت آخر في الموضع نفسه. إذن الزحاف غير ملزم، العلة ملزمة أما الزحاف غير ملزم. إذن لدينا هذه، لاحظوا، هذه مستفعل فاعل مستفعل فعل مستفعل فاعل مستفعل فعل، هذه سليمة التفعيلة وهذه مخبونة حذف الثاني الساكن، وهذه سليمة ومقطوعة. طبعا هذه هنا يعني السطر غير منتظم، مقطوعة يقصد على تفعيلة العروض، وسليمة تفعيلة مستفعل، وسليمة تفعيلة فاعل، وسليمة تفعيلة مستفعل، والضرب أيضا مقطوع. نأتي إلى البسيط المجزوء الذي يأتي بعروض صحيحة. الآن كان هناك البسيط تاما، المجزوء لاحظ سوف نلحظ التغييرات التي يأتي عليها هذا البحر حينما يكون مجزوعا. يجوز في العروض والضرب الخبن والطي. الخبن كما قلنا حذف الثاني الساكن، والطي هو حذف الرابع الساكن كما سنلاحظ هنا. لاحظ هذا بيت من مجزوء البسيط: أهكذا باطلا عاقبتني لا يرحم الله من لا يرحم. تقرأ هذه الكلمات التي تشكل منها البيت قراءة عروضية: أهكذا باطلا. لاحظ باطلا التنوين الذي على الألف أصبح نون ساكنة. عاقبتني لا يرحم الله همن لا يرحم، أيضا هذه الميم مضمومة تحولت إلى واو ساكنة. أهكذا الألف مفتوحة والهاء مفتوحة، الألف الأخرى ساكنة، والكاف مفتوحة والذال مفتوحة والألف ساكنة، فهذه هي في الأصل مستفعل، يعني متكونة من سببين خفيفات زائد وتد مجموع. هنا تغير الأمر، أصبحت متفعل. ماذا أصابها؟ أصابها زحاف الخبن وهو حذف الثاني الساكن، يعني مستفعل حينما يحذف الثاني الساكن. الثاني الساكن هو السين، حينما تحذف السين تبقى متفعل. هذه فاعل سليمة، وهنا هذه مستفعل صحيحة يعني ليس فيها شيء، وهذه مستفعل صحيحة، وهذه فاعل صحيحة، وهذه مستفعل صحيحة. لاحظ في التنبيهات التفعيلة الصحيحة هي التي تقع عروضا أو ضربا ولم يلحقها زحاف أو علة. حينما نقول صحيحة يعني العروض صحيح والضرب صحيح لم يلحقها زحاف أو علة. وحينما تأتي التفعيلة نقول عنها سليمة، تفعيلات الحشو سليمة، أي أنها غير مصابة بالزحاف. نقول هناك صحيح وهناك معتل. الصحيح هو الذي لم يصبه علة أو زحاف. الطي هو حذف الرابع الساكن من التفعيلة، مثل مستفعل بالطي تصبح مستاعل. لاحظ الطي حذف الرابع الساكن، يعني ميم الأول والثاني سين والثالث التاء والرابع الفاء. حينما يحذف الرابع الساكن تبقى مستاعل. الطي حذف الثاني الساكن، مستفعل تصبح متفعل. هذا الخبن. الطي حذف الرابع الساكن، مستفعل تصبح مستاعل، وهذا يسمى الطي. زين. البسيط المجزوء الذي يأتي بعروض صحيحة وضرب مذيل أو مذال. يعني لاحظوا الترفيل والإذالة تأتي في الجزء ليس في التمام. يعني قبل مدة أخذنا علل الزيادة، ومنها التسبيغ والترفيل والإذالة، هذه تأتي في حالة الجزء، أما في حالة أنه البحر يكون تاما لا يمكن أن تأتي.
يجوز في هذه العروض الخبن والطي، ويجوز في الضرب الخبن والطي والخبل. البيت يقول: إنا ذممنا على ما خيلت سعد بن زيد وعمر من تميم. إنا ذممنا على ما خيلت، إنا ذممنا على ما خيلت سعد بن زيد وعمر من تميم. لاحظ هناك هذه الياء ساكنة والميم ساكنة. هذه التفعيلة التي هي في الأصل من سبع أصوات الآن أصبحت 8 أصوات. لاحظ: مستفعل فاعل مستفعل مستفعل فاعل مستفعل، هي بالأصل، لكن حينما يضاف إليها صوت آخر ساكن تكتب بهذه الطريقة: مستفعلان. لأن حتى تكون تفعيلة واحدة هي بالإمكان تكتبها مستفعل وتضع نون ساكنة وينتهي الأمر، وبالإمكان أن تكتبها على شكل مستفعلان، وهذا يسمى بالإذالة، أي إضافة صوت ساكن على وتد مجموع. لأنه قلنا الترفيل والإذالة هي إضافة صوت أو صوتين على وتد مجموع. التسبيغ إضافة صوت على سبب خفيف كما ذكرنا في المحاضرات السابقة. التفعيلة المذيلة أو المذالة هي التي لحقها التذييل، وهي زيادة حرف ساكن على ما آخره وتد مجموع. الخبل حذف الثاني والرابع الساكنين من التفعيلة، يعني خبن زائد طي. الخبل خبن زائد طي، وهي نادرا ما تأتي، يعني ورودها قليل جدا. مثال: مستفعل تصبح متعل، متعل، يعني الساكنين اثنين هن انشالن، فالسين حذفت والفاء حذفت. والتذييل أو الإذالة هي، لاحظ قلنا نكتبها مستفعل زائد يعني نون صوت ساكن، وهذا هو التذييل، ثم تحولت فيما بعد إلى مستفعلان. يعني مثل ما أخذنا في التام أنه يأتي الضرب مقطوع والعروض مقطوعة، كذلك هنا في الجز، لكن الذي ينقطع هنا تفعيلة مستفعل وليس تفعيلة فاعل في حالة التمام. لاحظ: فكل ذي نعمة مخلوس وكل ذي أمل مكذوب، فكل ذي نعمة محسود. لاحظ هي بالأصل مستفعل، قطع الوتد المجموع، حذف ساكنه وسكن الذي قبله. وأيضا العجز: وكل ذي آمال مكذوب، أيضا مستفعل أصبحت مستفعل، وهنا أيضا أصبحت مستفعل. يعني هذه حينما تكتب مفعول ليس صحيحا، هي في الأصل مستفعل، كيف نكتبها مفعول؟ فعلينا أن نقول أنها مستفعل لأنه حذف، هي بقي هذه أصول التفعيل باقية. مستفعل أصبحت حينما حذفت النون وسكن الألف أصبحت مستفعل. لاحظ نأتي على ما يسمى بمخلع البسيط. لاحظ مخلع البسيط، يعني لماذا سمي مخلعا؟ سوف نلاحظ ذلك. من كنت عن بابه غنيا فلا أبالي إذا جفاني. نقرأ البيت أيضا: من كنت عن بابه غنيا فلا أبالي إذا جفاني. لاحظ: من كنت عن
مستفعل، با به فاعل، غنيا تساوي فعول، فلا أبا متفعل، لي إذا فاعل جفاني أيضا تساوي فعول. هذا البيت هو في الأصل كان تاما، يعني مثلا حينما أخذنا بالبداية كان تاما، والتام تعرض إلى الجزء، والمجزوء تعرض إلى ما يمكن أن يطلق عليه التخلية. يعني تفعيلة مستفعلون ماذا حصل لها؟ خبنت، حذف الثاني الساكن، ثم قطع الوتد المجموع، وخبنت فتحولت إلى ما يساوي فعول، وهي ليست بالأصل فعول، هي متفعل. هذه متفعل لأنه بالأصل مستفعل، فحذف الثاني الساكن اللي هو الخبن السين، بقت متفعل، وقطع الوتد، حذفت النون وسكن اللام، أصبحت متفعل وليس فعول، لكن للتقريب أنها تقرأ فعول وهي في الأصل متفعل. فأصبح البسيط في حالة غير الحالة التي كان عليها، أي مستفعل فاعل مستفعل فاعل، والآن لدينا مستفعل فاعل فعول. لاحظ القضية مختلفة تماما. لذلك تعرض هذا البحر إلى مجموعة من الزحافات، والعلل الأولى هي الجزء، ثانيا هذا العلة الأولى، ثم بعد ذلك علة القطع التي تعرضت لها تفعيلة مستفعل وتحولت إلى مستفعل، ثم بعد ذلك خبنت فتحولت إلى متفعل، وبذلك هذا يسمى مخلعا لأنه تعرض للكثير من الزحافات والعلل. ملخص للزحافات والعلل التي مرت بنا خلال مطالعتنا لهذه الأبيات: الخبن قلنا هو حذف الثاني الساكن، ويأتي في تفعيلة مستفعلون فتصبح متفعل، وفي فاعل تصبح فاعل. الطي هو حذف الرابع الساكن، مستفعل تصبح مستعل. والخبل هو خبن زائد طي، حذف الرابع والثاني الساكن فتصبح متاعل. هذا في البسيط بصورة عامة. في البسيط التام أيضا الخبن والقطع، والقطع قلنا يتعرض له الوتد المجموع، في فاعل في حالة التمام، وفي مستفعل حينما يأتي البيت أو البحر مجزوءا. لاحظ هذه يعني مجمل، ويتعرض لما يسمى التذييل أو الإذالة، حيث تصبح تفعيلة مستفعل مستفعلان، يعني حينما يضاف صوت إلى على وتد مجموع. إلى هنا يعني نكتفي بهذا القدر عن البحر البسيط، وأرجو لمن لا يدرك المحاضرة منذ الوهلة الأولى أن يعيدها أكثر من مرة حتى تترسخ في ذهنه، ثم يصار فيما بعد إلى أنه يستخرج هذه الأبيات التي أخذناها كشواهد على عاريض وأضرب البحر البسيط، ثم يقطعها بنفسه وينسبها إلى البحر، ويراعي وجود الزحافات والعلل في البيت. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.